جانفي وين هي؟ عندي بالبيت. صار لها شي يومين، ما كنت عرفانة إنه هي أمك. ماشي ماشي، بس بدي شوفها.